الله يقول لك حلو يستجابني مكان رومانسي وبتاع واخر حلاوه وشوكولاته كده حلو صح؟ حلو شفتي مظبطك ازاي بحن ايه؟ يا بنت انا خاطر بس ده ما ينفعش ان انا بحن الايام زمان بقى مش موضوعنا بقى انا جايب لك عليه بعدين هو فين؟ انت بتتنكي صح؟ لا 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 خالص هو فين بس؟ هو جاي كمان شوية بس عيبه بس صغير كده ان هو خجول وبينسى خجول؟ يا بنت ده في الاول بعد كده تلاقيه رهوان المهم بقى اسمع الكلام هو معاه فلوس ومتريش حلو؟ هون. مع اني انت عارف اخر حاجة بفكر فيها فلوس مش مبدئي الفلوس دي مش مبدأ يا يعني. ناس مادية حقيرة انا عيب المهم مش موضوعنا انت عرفت هتعملي اول لما يجي هتخش علينا على طول